فالدراري معكم نزار، جينا في فيديو جديد. اليوم غنشوفوا واحد l'optimisation diagnostic والحل ديال واحد المشكل في هذا ال PC هذا. donc هذا ال PC هذا كنت بعته لواحد client شحال هادي، تقريبا شي 4 سنين ولا 5 سنين تقريبا. المهم فيه i5 9 génération، فيه CPU cooler اللي هو صغيور شويه، وفي هذا ال case هذه اللي هي بالزجاج من القدام. donc التهويه ديالها شوية على قد الحال، ملي كدوز واحد المدة طويلة تقدروا يتخنقوا على هاد الجنابات، donc ما كتبقاش تهوي بزاف وكتقدر تعمل الصداع. donc انا client قال لي ها شنو المشاكل اللي عندي: عندي صداع في PC، عندي الحرارة طالعه بزاف، وعندي مشكل مع FC 26. donc عنده واحد المشكل FC 26. GPU ديالو فيه 3 جيجا بايت د ال RAM في ال VRAM. donc هادو اللعيبات اللي كاينين بالنسبة لهاد ال PC. donc غنبداو في البدايه، شنو خصني نعملو كدا؟ اول حاجة لايكيو الفيديو، كومونتاو وعملوا subscribe. ثاني حاجة يلا نخليكم الفيديو، let's go. donc الشباب عدنا. donc الحاجة اللي مهمة في البيع والشراء، انك تبيع PC شي واحد خصك لابد تبقى يعني واحد client service يكون مزيان مع الوقت. يقدر مع من بعد 3 سنين، مع 4 سنين، بغا ال client بغا يبدل شي حاجه، يقدر بغا يصلح شي حاجه. donc PC كاين اللي كيبغي يطول ال PC ديالو بزاف، donc هذه option مزيانه. donc الانسان ماشي غيبيع PC وينسى الناس اللي باع لهم، فهمتي؟ بدا تحاول t'optimiser لهم مسائل مع المده، مع الوقت، اذا احتاجوا شي تبديل. donc هاد ال PC هذا انا قلت لكم مشاكل اللي فيه: حراره، صداع، مشكل في FC 26 بالنسبة لل GPU. donc GPU هو GTX 1060. GPU هو اللي قديم شحال هادي، فهمتي؟ قديم شي شويه، باقي كيقضي غرض full HD في ال moyen، ولكن دابا هاد ال games اللي كيخرجوا دابا كيعاني معاهم بزاف. انا recommandيت له واحد GPU اخر اللي هو ال RX 7600، ولكن جاه فايت ال budget ديالو. donc غنجربوا له، غنعطيوه GPU فيه 4 جيجا ونشوفوا واش غيتحل المشكل ديال ال FPS. دابا واخا يكونوا deux GPU عندهم نفس ال performance، اذا كان واحد ال jeu كيحتاج VRAM طالعه، donc ولا بد هذاك ال GPU اخر اللي فيه VRAM طالعه يعطيك FPS اكثر، وياخر اللي فيه VRAM طايحة وقل من ديك ال jeu اللي كيتطلب يعطيك مشاكل بعض المرات في ال lag، يعطيك في ال drop ديال ال FPS بزاف. donc هادشي كامل نحاول نحلو هذا المشكل هذا، صافي. donc اول حاجة هي نوريكم PC كيفاش عامل، les options اللي فيه والبياسات اللي فيه، ومن بعد ندوزو les options اللي نقدر نعملها انا. let's go. اذا السبب هو PC ديالنا. انا بالنسبة في الاول كنت غنقول غنزولوا الغبره، غنمسح له الغبرة هاد les fans كاملين وغيتحل المشكل ديال الحراره، ولكن ملي شفت ال case، شفت CPU cooler وشفت هاد الفتوحات الصغار اللي كاينين من هنا ومن ليهن، قلت اللهم احسن حاجة هو نبدل ال case كاملة، t'améliorer ال airflow، حيت هادي كما كتشوفوا جاجه، donc ما كتدخلش الهواء، كتدخل شوية من تحت وصافي. ولكن ك case قاضيه غرض، ولكن مع المدة مثلا 3 سنين ولا 4 سنين صافي ال case كتخنق. donc كنحاولوا نعملوا له واحد l'optimisation مزيان. donc GPU bien sûr حتى هو خصو شي تنقية وفيها شوية الغباره، ها فيها شوية الغبره، نعملوا له شي تغطيه. طبعا جي بي يو اي في جي اي جي فورس جي تي اكس 1060، صراحة ماركة معروفة EVGA. خسارة مابقاوش كيعدلوا ال GPUات، ولكن GPU خدام، ها هو GTX 1060 باقي لحد الان خدام عند السيد sans problème. غير دابا شنو ال VRAM اللي فيه ناقصين، donc خصنا نزيدو له، نعطيوه GPU اخر فيه VRAM احسن. CPU cooler كذلك في الوقت اللي شريته له، اللي عملته له انا، كان مزيان، كان كيبرد، كان هو هذاك، ولكن مع الوقت هو قال يمكن كيجيه الصداع. donc غنحاول نعمل له واحد CPU غير هو اللي كولر اللي هو اكبر. هو طلب لي انني نعمل له ال water cooling ويكون تبريد احسن 100%. انا ما قلت له بلاش، قلت له نجرب نعطيك CPU cooler اللي هو اكبر من هذا وحسن من هذا، وديك الساعة نشوفوا مع ال case عاد تبدل وعاد تهوى مزيان، تقدر ما تحتاجش انك تخسر الفلوس على ال CPU cooler. انا دائما ما كنحاولش غير نبيع لبنادم، كنحاول نعطيه نصيحة قبل ما نبيع له. donc هادشي اللي كاين، وكنحاولوا نزولوا ال GPU، نزولوا ال CPU cooler. les RAM ديالنا هما رائعين، ال design ديالهم فيهم واعر مستيلي. ال motherboard حتى هي رائعه، ال design ديالها حتى هو رائع، MSI هم اللي يعرفوها. وصافي، هنا عندنا les autres boutons صغار، كل كابل لاش كيصلاح. وصافي، هادو les fans ديالنا كاملين. donc غنحاولوا نفسخوا حاجة بحاجه، كل حاجة نزولوها بوحديتها. قبل بلاتي، قبل ما نفسخ خصني ن tester الحراره. donc غن brancher PC، tester الحرارة ون tester المشاكل ديالو كاملين باش نشوف كيفاش غن optimiserه احسن. اول حاجة لاحظت في هذا ال PC هو ثقيل، ثقيل بزاف. شو ال Windows شحال خصو يبقى دابا؟ شي دقيقة د المكانة هو كيدور هاد اللعيبة هادي. بالنسبة لل case انا رجعت للزجاجه باش ن tester الحرارة 100% كيفاش عامله. تضويه مزيونه فيها ال case صراحه. design ديالها مزيون، case ك design رائع. غير شني دابا الحراره؟ غنشوفوا مع الوقت. شوف هنا كاين الرملة تجمعات، الرملة الغبرة تجمعات كما كتشوفوا هنايا، معناتها انه راه ال case مخنوقه، يعني كتخنق ال case وعامره بالغبره. donc هذه شوية من الحاجات اللي كتقدر تعرف ان ال case خصها شوية الفرافري يتنقاو او تبدل كاملة ب case اللي هي مهويه اكثر. صافي، donc ها هو عاد تلونسا. donc PC ثقيل، donc خصو حتى ال formatage غنعملوه له ان شاء الله. شوفوا واش عنده disque dur عادي، واش عنده SSD، واش فهمتي، باش اذا ما كانش عنده SSD خصنا ولا بدا نزيدو شي SSD واخا يكون غير صغيور باش يرجع PC طاير. انا خصني PC ملي يرجع له يحس براسو انه شرا PC جديد. هنا تيليشارجيت جوج اللوسيسيالات، واحد CPU-Z كنستريسي به processeur. donc processeur هو خدام دابا 100%، كنشوف الحرارة ديالو شحال ال max يقدر يوصل. donc لحد الان وصل 60، ماشي شي حرارة اللي هي كبيره. donc ال CPU راه مزيان تقريبا. نقدروا نجيب له هاد ال CPU cooler اللي غنعمل له جديد، يقدر يحسن له الحرارة شوية اكثر. mais بالنسبة للصداع صراحة ما كنحسش بشي صداع هنا لحد الان. donc شكيت يقدر يكون ال GPU هو اللي كيعمل له الصداع. mais bon دابا ال CPU راه مزيان 60%. هو قال لي في ال games اللي كيوقع له المشكل وكيوقع له الصداع، donc غنتيستيوها اكثر. هنا عملت له CS 2 ولاحظت انه vraiment شي فرفاره تلونصات مزيان. تسمعوا معايا. donc شي فرفاره تلونصات مزيان، ديك الساعة خصني نعرف واش الفرفاره هادي ولا هادي. وكاين عندي واحد الشك تقدر تكون حتى ال power supply الفرفاره ديالو هي اللي عامله الصداع. وكنحاول نزول هاد ال case ونحاول نخشي ودني تنعرف الصوت منين ما تجي. donc شكيت ال GPU هو اللي عامل الصداع. donc déjà نشوفوا ال fans دابا 46%، وصلوا حتى 75%، يعني قبيلة وصل ل 75. بالنسبة لل température maximum وصل 72. donc ال CPU وصل 72، شي حرارة اللي هي ماشي خطيرة صراحة، ولكن ال fan اللي ما عجبنيش هو الفرفره ديال ال fan. غنزيدو نتاكدوا. donc دابا 40%، ياه ندخلوا لل jeu. normalement حنا دخلنا لل jeu. الفرفاره دابا شوية خصها تلونسا، هادشي باقي ما دخلتش لل jeu. هادشي باقي ما دخلتش لل jeu. الفرفاره دابا شوية غتبقى تلونسا، ها هي بدات كديمارا. donc غالبا هذا هو المشكل. donc التبديل ديال ال GPU كنظن انه يحل المشكل الصداع ويحل المشكل ديال VRAM. ولكن قبل اجي نشوفوا دابا pourcentage ديال ال fan فين وصل بالنسبة لل GPU. voilà pourcentage ديال ال fans هما وصلوا دابا 69، خليناها قبيلة في 40، هي بدات كتهود. donc هذيك هي السبب. donc عرفنا الصداع منين ما تجي. donc GPU مسكين هي وعاد ما انه فيه فرفره وحده، donc زاد عليه الضغط وخلانا يعملنا هذا الصداع هذا. donc كنعملوا ال GPU اللي فيه جوج فرافر ما كيكونسوميش بزاف، ان شاء الله ما يعملوش الصداع ويلعبوا مزيان، مع انه VRAM فيه زايدة. test اخر غنعملوه قبل ما نساليو، غنعملو deathmatch matchmaking، غنعملوها في مثلا شي خريطة من هادو، ونعملو go. هنا كنشوفوا FPS ديالنا 111. انا عملت لها CS:GO full HD medium، donc عملت لها medium. شو GPU 100%، CPU مرتاح مع راسو 30%، مرتاح ما عندوش مشكل. احنا نطلقوا ال match، GPU دابا كيغوت بالعادة، باغي نشوف حتى ال FPS. donc غنحاول نعمل ال FPS medium ونشوف بال GPU اللي غنعمل له من بعد واش ال FPS غيتحسن ولا لا. donc ما كرهناش يتحسن ال FPS وما كرهناش حتى الصداع ما يبقاش. donc الصداع déjà كاين دابا. نحاول نشوف شحال ال FPS غتعطينا المابا ديال Dust 2. شوفوا دابا ال FPS ديالنا 113 112 91 106 على حسب. donc كيدوز في الاجواء ديال 100 100 والصرف 114 105، المهم ما كيطيحش على 100. donc هذه مزيانه ما كيطيحش على 100. GPU 78 72 60%، donc ça va. GPU utilisation 60%. donc واخا CPU GPU ما كيتستعملش بزاف، mais صداع في GPU tout simplement. donc كنحاولوا نحلوا هذا المشكل. واحد المشكل ايضا لقيت عنده في CS:GO بالنسبة لل settings، بزاف الدراري تكونوا تكونوا عملتوها غلط في الفيديو. advanced video، donc advanced video انا عملت له هنا medium، ياك رجعوا ل medium. ها هي حاجة اخرى خاصكم تعملوا هي هاد FidelityFX Super Resolution، لقيتو عامله quality، هنا نعملو disabled، فهمتي؟ Disabled، صافي تزوله، ماشي ملك ني Super FX ني حتى شي حاجه. وهاي داين، صافي كلشي tranquille، كلشي مزيان باش يبقى ال FPS stable. وهنا كيبقى دائما ال max FPS خصنا نطيحوه على حسب الهرتز ديال ال monitor ديالنا، donc 155، 160. انا عندي monitor 155 هذا، donc غنخليوها max 155 في المنيو وفي ال game. واحد المشكل اخر هو عنده SSD وعنده ال HDD، ولكن اللعبة اللي كيلعب لها اونلاين بحال دابا Counter Strike ما عاملاش هو في ال SSD. اذا مشينا properties وغنمشيو installed files، نلقاو انهم انستاليها في ال D، donc هذه غتعطيه ثقله بالنسبة لل loading times وحسن. donc هذه اللعبة بوحديتها نحاولوها من بلاصة وتانستالا في SSD حسن. اذا الشباب، حنا فسخنا ال CPU cooler ديالنا، ها هو الاول، ال fans ديالو ستيتوين، OK ستيتوا les RAM هما باقيين في بلاصتهم ما يبقاو وصافي. les câbles ديال l'alimentation راه زولتهم كاملين وكلشي. GPU حيدناه، GPU مسكين خانز مرة مسكين واكل الدق، خصو شي فتحه تبدل له pâte thermique ويتزول الحزاق كامل. المهم صافي، دابا غنزولو هادشي كامل اللي هنايا باقي لنا ونعملوه في هادي ونزيدو CPU cooler ديالنا. غنوريكم CPU cooler ديالنا. CPU cooler ديالنا هو donc ديال user guide، بونجا ديال protection، وهذا تبارك الله كبير كبير مقاسم مع هذا، donc يجيب قداش فرفاره. غنقارن لكم فرفارات بجوج دابا. donc هذه كما كتشوفوا فرفاره كبيرة مقاسم مع هذه، donc غتكون تبريد اللي هو احسن وتا silencieux كثر. donc les fans كل ما كبرت كل ما كانت silencieux، وكل ما صغرت كل ما صدعت، صافي. mais ça va، بالنسبة راه ضرب معنا الوقت صراحه. ال CPU cooler برد مزيان، قضى غرض 4 سنين د الخدمه، تبارك الله قضى غرض. mais client بغى انه ما سديوهاش على هاد السي اس جو نايف، حيد من هنا. client بغى amélioration، حنا نحاولوا نعطيوه amélioration. ما تساوش ديما زولوا التيكيتا قبل ما تعملوا pâte thermique، نصيحة خفيفه. CPU cooler بالنسبة للدراري ما كيعرفوش، ها هو Denox، ماركة اسبانيه، donc ال version H 312، donc compatible مع بزاف ديال les processeurs AMD و Intel. ان شاء الله يكون تبريد مناسب بالنسبة لل PC ديالو. هنا les accessoires اللي كيجيو معاه حسب شمن carte mère عندك. دابا عملنا ال carte mère ديالنا في ال case الجديده، ما هي ال case، تهوية مزيانه، تهوية من اللور. donc عملنا les vis كاملين اللي خصهم يتعملوا ATX، يعني بعد ال cases ما كيعطيوكش les vis التحتانيين واللي في القنوته، ولكن كيجيو مع هاد الوراق هادو، هاد اللعيبات اللي كيجيو معاها غتلقاهم هنا. donc دائما نعمل la base باش تلقى les vis من بعد. هنا ال RAM ديالنا ولا ال CPU cooler. donc CPU هو هذا، كان مسحت له pâte thermique ديالو، donc كنعاود واحد pâte thermique جديدة وغنعملوا له CPU cooler of course. هنا راه خويت جوج مواطع باش نعملوا فيهم ال GPU ديالنا هنايا، وان شاء الله غنزيدوا له واحد ال cadeau هو NVMe فابور من عندي. donc كنرجعو عنده جوج ال SSD يات، واحد NVMe، واحد SSD SATA، وواحد disque dur HDD باش يستوكي فيه. HDD وال SSD العادي عملتهم داخل تحت، وال NVMe نعملو هنايا باش ياخذ كاع ال speed اللي باغي. اذا الشباب، حنا انستالينا ال CPU cooler كما كتشوفوا، ال CPU cooler ضخم جدا مقارنة مع اخر اللي كان فيه قبل. les RAM بقاو في نفس البلايص ديالهم. عملنا ال powers ديال من ال connecteur ديالنا من ال power supply، كونيكتينا كلشي. غيبقاو لنا نكونيكتيو هادو التحتانيين، شوية ديال تحت SATA cables الى غير ذلك، ونعاونو نوبتيميزيو les câbles، ومن بعد نتيستيو المسائل ديالنا. Power supply bien sûr Cooler Master، من احسن les marques اللي كاينين تقدروا تستعملوهم. Cooler Master مخير، هذه 650 واط كافيه لهادشي اللي عندنا دابا. وغنزيدو عليه bien sûr ال GPU ديالنا GTX 1650، محبوب الجماهير، ما كيجيني من احسن الحاجات اللي bonne qualité prix، اللي كيعطيك performance مزيانه في full HD. راه عندي ال review ديالو في la chaîne، تقدروا تمشيو تفرجوا ليلو. وصافي، هذا اللي كاين. donc نزيدو نكملوا الخدمة ديالنا ونشوفوا فين غنوصلوا. اذا السبب هو PC مكمول، CPU cooler مبرونشي، les RAM مبرونشي، les câbles كاملين مبرونشي، ال carte graphique مبرونشيا. وهذه اللي واعر فيها انها كتكونسومي اقل وما فيهاش حتى ال power، يعني حتى في ال settings ديالها وفي ال PC كيكون PC clean، ما خرجش هذا ال PCI Express. donc ما عملني cable management ني والو. غنتيستيو ال config ونشوفوا الحرارة والمسائل واللعيبات، و après نشوفوا هاد ال NVMe نفورماتيوه. donc هذا هو ال NVMe اللي زدت له فابور من عندي. donc عنده دابا جوج ال SSD يات، واحد فيه ال Windows، واحد فيه ال Counter، اللعيبات اللي كيلعب لهم، وال disque dur يبقى خاص بال stockage. donc هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد ال PC. donc نافونسيو دابا. اذا الشباب، غنبداو اول test هو stress. donc انا. باقي ما formaté PC ni والو. donc خليت PC كيما هو، بدلت غير ال config. ها هي ال config مبدله، هاد التهويه مخيره، عندنا ثلاثة ديال fans قدام، fan كبيرة ديال ال CPU، عاد fan اللوري. donc التهويه رائعه. ندوزو دابا نشوفوا المسائل. donc اذا عقلنا اخر مرة باش stressيت هاد ال CPU هذا كان عطاني 60 هنايا. donc غنحاولوا نشوفوا واش وصلنا ل 60 ولا لا. لحد الان 49. donc نقدروا نقولوا 10 ديال، ها هي رجعت دابا 50، نقدروا نقولوا رجعت 49، 50 49، كيلعب في 50 49. donc نقصت 10 ديال الدرجات ديال الحرارة بالنسبة لل CPU. وتا في ال minimum اللي كان عندنا هنايا كان عندنا شي 36 في ال minimum، دابا 31. donc ربحنا في ال minimum 5 ديال الدرجات ديال الحراره. وكما كتشوفوا maximum وصلنا له ب 51، دابا وصلنا ل 52 تقريبا، ولكن كيبقى stable ما بين 50 و 51. مخير وساكت PC، باقي ما انا سكوت، ما تقدروا تسمعوا حتى شي حاجه. donc غنستوبيو ال bench stress. donc حنا كنستوبيو stress، maximum وصلنا له 52 بالنسبة لل CPU. المرة اللي فاتت وصلنا ل 60، donc ربحنا 8 درجات الحراره. donc لحد الان ال config غادا مخيرة بالنسبة داكشي اللي بغا ال client. اذا الشباب حنا بدينا اللعب في ال CS. donc غنشوفوا ال FPS. donc شوفوا ال FPS شحال تفوكيسا، 167، 150، 180، 140، اقل حاجة كيهود ل 140، يقدر يوصل حتى ل 200 على حسب الاكشن وكذا. نضربوا شوية السلاح، شوفوا شي حاجه، 186، 180، 200. donc déjà FPS ربحنا فيه بزاف، على الاقل ربحنا واحد 20 FPS في Counter Strike. وعاد ربحنا stabilité، يعني داكشي stable كما كتشوفوا، حنا غير كنرشقوا صافي، اللي كيهمنا هو ال FPS. donc 170، 150، كيهود اقل حاجة هود لا 140 هو اقل حاجة هود، مقارنة مع المرة اللي فاتت كان هودنا ال FPS حتى 90 اذا لاحظتوا. donc كانت واحد الهبطه اللي هي قاصحه. دابا راه لاعبين مخيرين بلا حتى شي مشكل، واهم حاجة ما كاينش صداع. سمعتوا ال GPU راه خدام silence تقريبا silence. غنشوفوا شحال خدام في pourcentage GPU تيعطينا. donc ال GPU راه خدام 70% وال CPU 80%، يعني حتى ما كاينش شي bottleneck بالنسبة لهذا ال game وبالنسبة لهاد les deux بياسات اللي فيها. donc ال GPU كيقضي الغرض اللي باغي، وال CPU حتى هو قاضي معاه الغرض، هذا اللي كاين. donc حلينا المشكل. donc غيبقى لنا دابا المشكل ال FPS حليناه، مشكل الصداع بالنسبة لل GPU حليناه، مشكل الحرارة حليناه. دابا خصو يتفورماط هادشي كامل باش يزول واحد المشكل اخر، هو ال système ثقيل والالعاب ثقالين في ال loading، يعني كتبقى تسنى 70 عام باش يلودي لك شي لعبه ولا شي حاجة. donc كنعمل له الالعاب ديالو كاملين في ديك NVMe. donc الالعاب اللي كيلعب لهم اونلاين نعملوهم في NVMe، الالعاب الاخرين اللي كيلعب لهم غير في l'histoire نعملوهم عاديا في ال disque dur في ال SSD، يعني غيبقى ال HDD او ال disque dur العادي غيبقى غير stockage وصافي. هذا اللي كاين بالنسبة للفيديو ديال اليوم. PC هو ساليناه، عملنا له ال cable management ديالو، تيستيناه، شفنا واش كلشي هو خدام ولا ماشي خدام، لقينا ان الحرارة مزيانه، ال FPS مزيان، كلشي مزيان. دابا اخر مرحلة هي ال cable management. câble عملنا شوية هادو زيرناهم بال zip ties باش يبقاو فهمتي cute ومزيانين صافي، باش يكون ديك ال cable management نقيقي كلشي هو هذاك. مسحنا الغبرة اللي كانت تماك ومسائل وصافي، هذا اللي كاين. donc غنبقى نشد هاد l'écran، غنشد نزيد له الجاجه ديالو وصافي، نانستالي له ديك les logiciels ومسائل اللي عنده. وهنا كيتسالى الفيديو ديالنا، نتمنى يكون استفدتوا. PC هو تسالى، installé، optimisé، عملت له ديك ال NVMe، عملت فيه ال jeu. نشوفوا ال FPS 139، 140 على حسب. اذا تحركنا في ال game كما كتشوفوا 137، 135، very very stable. يعني هادشي كامل في CS:GO في Counter Strike 2 medium. donc اذا بغيتي تلعب ال FPS 144 مزيان، تخدم الا كنتي باغي تلعب ال compétitif وال FPS طالع، و même temps ال graphisme ما كيطيحش بزاف. ال CS بحال دابا Counter Strike optimisé مزيان، واخا كطيح على ال graphisme كيبقى ال jeu كيبان مزاون. donc هذا هادشي اللي كاين. donc حلينا مشكل ال FPS، يا سلام كان كيهود 100 كذا و90، دابا ما تلقاش يهود 90 بتاتا. هنا كنتحرك انا محيح، انا كنخدم 144، 142، ما تبان الاكشن غيهود كذا و30، 100 وكذا و30، mais 90 ما يقدرش يهود، impossible يهود لا. donc غنتسناو نموتو فهمتي، نشوفوا ال FPS فين وصل. صافي ها 130، 149. donc حلينا مشكل ال FPS. PC هو ساكت، ما كتسمعني صداعني والو. وعملنا له NVMe فابور ديال 240 جيجا بايت، تساوي تقريبا شي 400 درهم. donc هذاك عطيناه له cadeau باش نحاول améliorer له l'expérience. وصافي، هادشي اللي كاين بالنسبة لل config ديال اليوم. اذا الشباب، سالينا الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم. كانت فيه بزاف د الايام حيت كنكون déjà خدام ومن بعد عاد كن builder PC وكنخدم فيه. donc شوية الخدمة ديالي الاساسية اللي كتعرفوها هو ال building ديال ال PC يات. هذه الخدمة الثانية ديالي، كيعجبني نعملها في الوقت الفراغ ديالي. المهم دابا ال PC راه عطيناه المولاه، عجبو ال FPS، عجبو السرعه، عجباتو كلشي، هو هذاك ناضي كناضي. donc PC راه عطيتو له، غيبقى غير ياخذ القديم، ال case القديمة وال CPU cooler القديم وال GPU القديم. اي واحد فيكم بغى هاد البياسات القدام، GTX 1060 او لا ال case اللي كانت عنده déjà ديال Nox، او لا بغى CPU cooler الصغير اللي كان عنده، donc ديال Cooler Master، بياسات فحال هادو نقدر نعدل معاكم شي ثمن مزيان، ماشي مشكل، contacter وني. هو هادشي اللي كاين بالنسبة للفيديو ديال اليوم. نتمنى يكون عجبكم، خلي واحد like، واحد subscribe، واحد comment. اللي بغى شي بياسه، moroccogamerstore.ma. تلاقاو فيديوهات اخرين، تهلاو، peace.